بدنا نشوفه. شو؟ ولي على مصيبتي، أبي طالب يشوفني. يا أختي إيه؟ حاسة روحي رح تقمز من بين ضلوعي. يلا أخي تكي وكون عندك. عرضية إن شاء الله، كله خير بإذن الله. بإذن الله. الله يتلطف فيه، الله يتلطف فيه. لك هذا الزعيم أبو العز، مو أي رجال تاني، لك هذا سندنا وكبيرنا. هذا غير انه المستورة خاتون صارت مطلوبة وملاحقة، وصدر بحقها حكم الإعدام. روق عقيد روق، كله مقدور عليه، والفرنساوي رح نجيب كيدو بنحره. عقيد سيما، ابوس ايدك، ابوس ايدك، خليني اروح اشوف ابي، بوس ايدك، بوس ايدك. لك ليش مين وصل ابوه خيرك لهون يا واطي؟ طبوه عني احسن ما اطلع بروحه. لك ورحمة الغوالي لولا حرقت ابو العز عليك لكومك هلا. وحد الله زيبا، وحد الله. طبوه عني، طبوه. امرك زيبا، امرك. زيبا طول بالك. عقيد عم لك ابوس ايدك، كرمال النبي يا عقيد. يلعنك شو واطي. زيبا كرمال النبي، كرمال النبي يا زيبا، كرمال النبي.